يا ذيك البرونه كيفاه دايرة، تحس القاوري خدمها عند نسابو ولا خدمها كي ناض بعد العصر. جدية. هات الوش. نوض ال quatre cinq ات نوض. هات الوش بيك، راك جيتني تقول ملثوق قال عافية. يا ابراهيم راح يعقب الباك. هاي عقب اسي ولا لحوه عندي يعقب في اللامال نتاع الباشي وراح نحرصوا انا والله. لا حقرها راحت عليه ال car. ايه على بها يقولوا العام يبان من خريفو. يا تنوض نوض الباشي راه الزقات. وفكرتني هو الاهلية ما جاي يجيبها حتى داروا له جماعة وذبحت له انا موكري في ذاك الوقت ونجح بالفاصله، ودرك لحق للباك. كفاه لحق للباك هذا؟ هات الحقرة عمتي سجلاته في المراسلة وقعدت تجاوب في بلاصتو وكل عام تنجحو حتى لحقاته. بالعوض نذيرة هي اللي تروح تعقب، هي اللي سحرت وقرات وبه وصل هو وزادت راحت عليه ال car. جدي هذا المشكل راه دارته عمتي نذيرة لعوضة مركيه في الحافلات اللي يدوا الطلبة للمراكز نتاوعهم راحت نسات. زين هذي وكاقة كملت خيرها وراحت في بلاصته مش خيرها. على بها يقولوا لي ما عادوش البنات ما يعرفوه وين مات. ويقولوا ثاني حمدة خير من حمد. وانت راك حمدة ولا حمد؟ انا احمد ونص و25 حق راني ديت المعدل لا فور انا كاع. ودوك الفايدة والرهض المنطوش هذا روح القاه روح. راه يمشط ويستيكي في روحه. وهذا اللي راه يتصدر معروض الكاش عام ما والله. حق راه الهنداب يلعب دور كبير في الامتحان. لو كان جات بيديا لبست له الخمار نتاع عمته النذيرة اللي قرات في بلاصتو هيا يدرس عليا هي. اتر انت رايح تعقب في البكالوريا ولا رايح الكاش قايطة؟ وشي ذا اللبسه نتاعك؟ وزيد علاش راك تهرقم في الزبيب زعما تتفكر كاش معلومات. ايه قال لك الزبيب راه زين للذكاء. هذا الزبيب راه زين قاك يعود في الطعام تالي القراية من جد وجد ومن زرع حصد. والله نعرفك تاكل قنطار على بالي ما تجيبوش. وعلى حساب الحطه اللي راك فيها وكان يهبطوا لك عام السنة المعدل لثلاثة تجيب 1.5 على بالي. اجدي نوض نوض راني رايح معاكم قاكش ما نلقاوهم يفرقوا في الفيطاجي والزعيده نهز سهمي ونرجع. انت ثاني عامك باين من شاو. يلا ندمروا بلا بولونا ولا طحنا عمبان في طريق خليها تخرج كاع بكري مسقمه.